السلام عليكم. كيف الحال؟ إن شاء الله بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غنشوفو l'alimentation capacitive واللي هي تختلف على l'alimentation à découpage وتختلف على l'alimentation transformateur. هاد l'alimentation تنوجدوها بزاف في لي كارت إلكترونيك ديال لي فيبل بويسونس، ما تيتعداوش 50 ملي أمبير في لا كونسوماسيون ديالهم. وهاد l'alimentation هي سهلة، ما فيهاش مركبات إلكترونية بزاف، بحيث أنها في الأغلب تتكون من ريزيستانس وكوندنساتور، ولها مسميات عدة بحال لاليمونطاسيون كاباشيتريس، أو مثلا مزودات الطاقة بدون محول ذات الجهد الكهربائي المنخفض، لأننا تنعطيوها أليمونطاسيون 220 ألتيرناتيف، وتتعطينا في لاسورتي 5 فولت 12 فولت 24 فولت، ولكن لومبيراج ما تنتعدوش 50 ملي أمبير 50 ملي أمبير، وهي ذات استعمال على نطاق واسع. مثلا تلقاوها في الآلات ديال صنع القهوة، في بطاقات ديال التحكم ديال الثلاجات بحال هاد البطاقة هادي بطاقة ديال الفريجيدير. دونك هنا لاليمونطاسيون ديالها ما فيهاش لو ترانسفورماتور بحال هاد البطاقة الثانية، هادي فيها ان ترانسفورماتور هو اللي تيقوم بالاليمونطاسيون ديال هاد لاكارت، اللي تيعطيها التغذية ديالها ب 12 فولت و 5 فولت اللي تاخد. هنا لا، هنا تنشوفو 220 غدوز ديريكت. ها هي ديال الدخول ديال الاليمونطاسيون 220. اذا لا شفنا هنا، ها هي دازت في ان ريزيستانس وفي كوندونساتور اون سيري، وكاين واحد لو ديود زينير تستابيليزي لاليمونطاسيون اللي بغينا 5 فولت و 12 فولت ولا اللي بغينا على حساب لو ديود زينير. وكاين ان ديود دو رودريسمون ثنائي القطب ديال الاتجاه الواحد، وبطبيعة الحال لا ريزيستانس البيسونس ديالها تيديباسي 1 واط. هنا غادي ان ريزيستانس دو 5 واط. هي كما قلنا تتوجد في لي بريز كوموندي كما تشوفوا في لي ديكتور دو موفمون، في لي مينيتري الكترونيك. هاد لي زاباراي كاملين تلقاو فيهم هاد لاليمونطاسيون اللي هي اليمونطاسيون كاباسيتيف، وتعتمد على لو رول ديال لا كاباسيتي مع ان ريزيستانس. هي عندها فوائد وعندها سلبيات. عندها امتيازات ديالها، من بين الفوائد ديالها اقتصادية للغاية، والحجم ديالها اقل، متتاخدش لنا واحد الحيز كبير بحال اليمونطاسيون ديكوباج ولا اليمونطاسيون افيك ان ترانسفورماتور. وحماية، عندها حماية تلقائية ضد دوائر القصر، قد دائرة القصر. دونك كونتر لي كور سيركوي عندها حماية تلقائية. الجهد اللي تناخدو عليها، التوتر اللي تناخدو تيكون ستابيليزي، لان عندنا ان ديود زينيف. اما من السلبيات ديالها ان التيار ديالها ما تيتعداش 50 ملي امبير. احتمال خطأ الساق عند التعامل مع البطاقة في الإصلاح ديالها، أو خصنا ننتبهو لأنها ما تحتويش على عزل كهربائي ما بين لاليمونطاسيون ديال السيكتور، لا طونسيون ديال السيكتور و لا كارت الكترونيك، ولا طونسيون اللي غادي ناليمونطيو بها لا كارت الكترونيك. كما تنشوفو هنا النوتير كومان هنايا. تعتمد على المكتف حسب المفاعلة السعوية التي تكون مقاومة يعارضها المكتف عند مرور التيار، من ناحية تردد الإشارة التي تعبرها، وقيمة سعة المكتف اللي تنهضروا عليه هو هذا المكتف هذا. وهذه هي لا ريزيستانس ديال البيسونس اللي كاينه قبل منه. اذا كما تنشوفوا هنايا ما اون سيري، وتعتمد هاد لاليمونطاسيون في التشغيل ديالها على لو شيت دو طونسيون اللي غيكون او بورن ديال هاد لا كاباسيتي هادي. ولافونتاج ديالها هي انها نون ديسيبي اوكان شالور، ما تكونش حتى شي ايفي ديال لا شالور في هاد لو كوندونساتور. كما تشوفوا هاد القيمات اللي حطيت هنا ديال لا ريزيستانس 47 اوم
5 واط ديال لو كوندونساتور ان ميكروفاراد 350 فولت الكلاس اكس 2. هاد لا ريزيستونس هادي فيها 690 كيلو. هاد الديود زينر ديال 1 واط 5 فولت. لا طونسيتي اللي غدوز عندنا هنا تقريبا 50 ملي امبير. ان ديود ديال 1 ديال ان 4007 ديال لو ريدريسمون. ديود زينر هو ديال 1 واط 5 فولت. لا طونسيون اللي غادي يعطينا 5 فولت لان غادي نستابيليزيو بهاد لو ديود زينر. اذا هادشي هاد القيم هما اللي كاينين هنا كما تشوفوا في هاد لاكارت ديال الفريجيدير. 3 ديال لاليمونطاسيون. كاينه اليمونطاسيون اللي هي تتخدم لنا هاد الميكرو كونترولور افيك هاد لو ريلي اللي هي البرينسيبال. هي هادي داين فيها هاد لا ريزيستونس هي 47 اوم 5 واط. ومنها دازو الكوندونساتور. كاين هاد لا ريزيستونس هادي الوقت اللي تتكون لاكارت اور طونسيون تديشارجي لنا هاديك كوندونساتور ديال كلاس 2 لان اللي تتدا في لا طونسيون ديال 220 و 380 ولا في لا طونسيون ديال لا باس طونسيون خصها تكون في كلاس اكس 2. هي مكتوبه حتى في الكوندونساتور كاينه مكتوبه هنا ديود زينر ديال 5 فولت. بغينا 24 هنا غادي نديرو ديود زينر ديال 24. بغينا 12 فولت هنا غنديرو ديود زينر ديال 12 فولت. هنا لو ريدريسمون على واحد على التيرنونس واحد. قدامي هنا لو نوتا كوما بين لاكارت وبين لو سيكتور. هنا منين جات هذيك السلبيه ديال هاد لاليمونطاسيون. اذا غندخلو لي فورميل بعجاله. غنبداو بالكوندونساتور. عندنا البيلساسيون. البيلساسيون تساوي 2 بي لان لا سميتو لامبليتيد ديال لا طونسيون اللي داخل هو هذا الامبليتيد ديالها اون سينيزويدال. اذا هاد 2 بي جات هنا. عندنا بي هنا بي ديال هنا. اذا pulsation de P fois F qui est la fréquence fois C lié le condensateur capacity. إذا P هي 3 فاصلة 14 والإف بطبيعة الحال عندنا حنا هنا 50 هرتز. إذا هذا البيلساسيون تتعطى براديان سكوند. لا فريكونس قلنا 50 هرتز لأن عندنا الكاباسيتي تتعبر بالفاراد. ولي كوندونساتور تلقاو فيهم ميكروفاراد و نانو فاراد. باش نرجعو للفاراد خصنا نضربو في 10 على بيسونس موان 6 من الميكروفاراد. من نانو فاراد تنضربو في 10 على بيسونس موان 9. إذا هنا غتكون عندنا إذا كانت بالميكروفاراد فوا 10 على بيسونس موان 6. إذا تنشوفو البيلساسيون هو الأول غنكملو لي فورميل ديالنا. غنمشيو لامبيدونس. إذا هاد الكوندونساتور تدي عندها واحد لامبيدونس ديالها اللي هي تساوي لامبيدونس تساوي 1 sur البيلساسيون. هاد الأوميغا بيلساسيون إذا تساوي 1 sur 2P F C اللي قلنا P هي 3.14 F هو لا فريكونس بالهرتز و C هي الكوندونساتور بالفاراد. إلا كان عندنا ميكروفاراد تنضربو فوا 10 أس ناقص 2 فوا 10 في 10 أس ناقص 6
ولا كان عندنا نانو فاراد تنضربو في 10 أس ناقص 9 10 على بيسونس موان 9. دونك تنلقاو لامبيدونس. إذا هنا باش على حساب لو كوندونساتور، إذا لا بغينا لا تونسيتي الفاراد تساوي ميكروفاراد فوا 10 على بيسونس موان 6. ولا كان عندنا نانو فاراد فوا 10 على بيسونس موان 9 10 أس ناقص 9. إذا لامبيدونس هي هادي. إذا غنمشيو بلا ما ندخلو في لي فورميل خويا اللي هما شوية بلا ما نعقدو الأمور، غنمشيو ديريكت إلا بغينا نعرفو لا طونسيتي ماكسيموم هنا اللي غتكون عندنا نستعملوها في لا شارج اللي عندنا في لا سورتي. إذا إي ماكس هي راسين دو في لا طونسيون بي اف سي اللي كيما قلنا هذا لا طونسيون سميتو بالفولت. بي 3.14. لا اف هي لا فريكونس، سي هي لو كوندونساتور هي لا كاباسيتي. اذا اي ماكس غادي تعطينا بهاد لا فورميل. ولا بغينا نعرفو هاد لا ريزيستونس 1 هذا انفيزيبل بور لا بروتيكسيون. هاد لا ريزيستونس 1 لان اللي مهمين عندنا في هاد لاليمونطاسيون هو لا ريزيستونس 1 و سي 1 و ديود زينر. لو ديود زينر باش نستابيليزيو لا طونسيون. هنا لو ريدريسمون باش ديك لالتيرنونس اللي عندنا تنغودريسي باش تكون عندي بليس هنا موان هنا لا ريفيرونس دو طونسيون. إذا غادي نشوفو لا بيسونس. إلا بغينا نلقاو لا ريزيستونس هادي تنشوفو لا بيسونس. لا بيسونس شنو تيعطينا ار فوا اي او كاري. لا لوا د اوما معروفة هادي ار فوا اي ماكس او كاري. ومنها تنلقاو اي اللي هي بي على اي ماكس. اللي تيخدمو في هاد لاليمونطاسيون منساوش إلا درنا ديود زينر ديال 5 فولت غادي ناخدو 5 فولت هنايا. إلا درنا ديال 6 فولت غناخدو 6. اللي درنا غادي ناخدو لا طونسيون ديالو ولكن بهاد لا طونسيتي اللي عندنا هنا. هادو هما لي فورميل. إذا كيما شفنا هاد لاليمونطاسيون لا تبعنا مزيان هنا زايدين مسائل ديال البروتيكسيون واللي هما في لي ميزير ديالنا تنردو معاهم البال. وهو واحد لو كومبوزون تيتسمى الفي دي ار و الفاريستور اللي هو غيكون هنا. وهذا لا سورتي بالنسبة لهادي السامبول ديالو هو هذا هو السامبول في دي ار. هاد الفي دي ار التوترات تلعب بها ما تدوش معناه ما غاديش الا كانت اكثر من 220 جات مثلا جات 380 فولت تيبلوكي هو لو سيركوي من هنا تيوقع ان كور سيركوي باش يتقطع لنا هاد لو فيزيبل. اذا هنا نديرو هاد الفي دي ار نديرو البروتيكسيون. اذا لو وقع شي مشكل غنلقاو هذا تلقاو اون كور سيركوي. اذا هنا بحال في هاد لا بلاك عندنا اون كور سيركوي هنايا ها هو محيدينو لان اون كور سيركوي. كيما تشوفو غنديرو لاباراي في الكونتينيتي هي هو الاول مزيان الثاني مزيان الثالث لان حيدناه كان فيه مشكل ها هو. اذا اون كور سيركوي رجعناه يخلق لنا مشكل خصنا تنغيروه. الا بغينا نعرفو هاد لا ريزيستونس نشوفو واش مزيانه غادي نرجعو نديرو في لا ريزيستونس. عندي لاباراي اوتوماتيك دابا لا ريزيستونس
إذا لا ريزيستونس بغيلي محوقة، هنا غادي خصها تا هي تغير. عندنا لا ريزيستونس ديال لو سيركوي الثاني، ها هي تا هي محوقة. عندنا لا ريزيستونس الثالثة تا هي، باش تأكدو من لاباراي ها هما. إذا فسميتو عطاتنا لا كونتينيتي ديال لا ريزيستونس. إذا هاد لي 3 ريزيستونس غادي يتبدلو، وغيتبدلو بنفس القيم ديالهم وبنفس لا بيسونس ديالهم وبنفس لا ريزيستونس ديالهم. هادي 47 اوم غنديرو 47 اوم 5 واط، هادي 100 اوم غنديرو 100 اوم 5 واط. هادي ديال لاليمونطاسيون برينسيبال هي اللي عندنا هنايا، ها هي. هاد الفي دي ار اللي مضروبه هي هادي اللي ديزا هنا، وهي اللي دارت لا بروتيكسيون ديال لو سيركوي ديال لاكارت باش ما تضربش لنا لاكارت، ما تضربش الميكرو كونترولور. معناها لا ديباسات 275 فولت فيها هاد لا ريزيستونس. دونك لا ريزيستونس هو اللي شيت هاديك لا طونسيون اللي وقعت على لو كور سيركوي، شي ديك 220 تحاقو بجوج، تحاق هذا وتحاق هذا ديال لاليمونطاسيون الثانيه والثالث ديال لاليمونطاسيون الثالثه. لان هنا عندنا 3 اليمونطاسيون، الاولى بهاد لو كوندونساتور، الثانيه فيها هاد لي كوندونساتور هادو 3، والرابعه فيها هادي. هنا زيدين كوندونساتور اون باراليل مع لو سيركوي حتى هي ديال اونتي بارازيت مديورين هنا، غنسميوها سي 2. اذا اللي مهمين في لو فونكسيون هادو ديال البروتيكسيون هنايا ديال الفلتراج. باغي غادي نبدلو هادو بثلاثة، وغنبدلو لي في دي ار. حالة تانية هاد الكوندونساتور تيوقع فيها مشاكل بزاف مع المدة، هنا ما تتبقاش تعطينا لا طونسيون هنايا، اذا تيخصها تبدل هي. حاجة الا بغينا ناخدو لي دوز التيرنونس نخدمو بهم في المكان ديال هاد لو ريدريسور، غنديرو 4 بودر دريسور. اذا غنرسمو الشيما ديال باش نربحو واحد لافونتاج ديال 40% ديال لو كورون سورتي. يمكن نزيدو في هاد لا طونسيتي ديال لا سورتي الى درنا الطريقه الثانيه اللي غندير دابا. انا نرسم الشيما ديالها. اذا كما تشوفوا هذه الشيما ديال لاليمونطاسيون كاباسيتيف الثانيه اللي هي فيها 4 ديال لي ريدريسور، اي ان عندنا واحد لافونتاج زائد 40% ديال لا طونسيتي السورتي اللي غادي ناخدو. هذيك 50 ملي امبير غادي تزاد عليها واحد 40%، لاننا غنستافدو من لي دوز التيرنونس. لان الوقت اللي لي دوز التيرنونس، الالتيرنونس 1 و الالتيرنونس 2 غادي يوليو عندنا هنا الالتيرنونس، ها هي الالتيرنونس الثانيه، ها هي لي دوز التيرنونس غادي ناخدوهم نخدمو بهم. اذا غادي يكون عندنا واحد لافونتاج في لا طونسيتي في لو كورون اللي غيدوز. هذه هي لاليمونطاسيون الثانيه. دونك لو ديود زيناه درنا 5 فولت غناخدو 5 فولت، درناه 12 فولت غناخدو 12 فولت، مع الاخذ بعين الاعتبار هاد لو كوندونساتور دو فيلتراج اللي غنزيدو هنايا اللي لا طونسيون ديالها تتكون اكبر من القيمه ديال لا طونسيون ديال لا سورتي اللي عندنا. الا كانت 5 فولت نديرو 6 فولت، الا كانت تكون الكوندونساتور ديال 6 فولت، الا كانت حيت هادي بولاريزي هادي نون بولاريزي. دونك هادي هي هادي هنا، ها هي هنا واحد لو بتي ريزيستونس ديال 1 دومي واط، ها هي 1 دومي واط. هنايا لا ريزيستونس 5 واط، ها هي هنا انفيزيبل. اذا لازمنا لا بروتيكسيون اللي تتزاد، نزيدو في دي ا هنايا، زاد عندنا الفي دي ا هنا. الفي دي ا كاين السامبول ديالها هذا، ولا هاد لو سامبول الثاني اللي هو هذا ان ريزيستونس ياك هاك. اذا هذا في دي ا
275 معناها لا جات لا طونسيون أكثر من 275 أكثر من 275 فولت غيوقع واحد لو كور سيركوي أو نيفو ديال هاد لو سيركوي هنايا. دونك هاد لو فيزيبل غادي يقطع. هنا قلنا الكوندونساتور تكون كلاس 2 200 275 350 فولت 1 ميكرو فاراد على حساب الكالكيل اللي بغينا. الا بغينا مثلا كنا كتبنا في الشيمه الاولى تعطينا 50 ملي امبير، في الثانيه بليس دو 40 لان غنخدمو بلي دوز التيرنونس. الا عندنا سي 1 100 نانو فاراد تتكون اي 5 ملي امبير. الا عندنا 200 نانو فاراد 10 ملي امبير. 1 ميكرو فاراد تعطينا الماكس ديال 50 ملي امبير. وإلا خدمنا بهاد الشيمة هادي ودرنا فيها 4 بودغ دريسمون، خدمنا بلي دوز التيرنونس دونك بليس دو 40% زائد 40%. تنحاول نرسم الشيمة، ندير واحد شوية ديال لا تيوري مع البراتيك باش الوقت اللي نكون في البراتيك يجيني ساهل في الخدمة. فهي هاد لاكارت ديال الفريجيدير فيها هاد لاليمونطاسيون، فيها ان ميكرو كونترولور، مجموعة ديال لي ريزيستانس ومجموعة ديال لي ترانزستور. هاد لي ترانزستور بور اليمونتي هاد المجموعة ديال لي رولي اللي كاينين هنا. هاد لي رولي تيمثلو مثابة ديال ان كونتاكتور ولكن صغير. هنا عندنا بطبيعة الحال مجموعة ديال لي كوندونساتور و لي ريزيستانس دو بويسونس. ها هما هنايا هادو لي ريزيستانس دو بويسونس تيكونو 5 واط ولا 1 واط 2 واط 5 واط. و دي كوندونساتور chimique, céramique. هنا هاد لي ناب ديال لا سورسي ديال الكليب. لي بيست ديال لا بلاكا بمثابة كونديكتور الكتريك. دونك تشوفو فيهم اللي هو عريض، فيهم اللي تزاد فيه ليتان على حسب لو بويسونس ديال على حسب لو كورون اللي غيدوز. بحالهم بحال لا سيكسيون ديال السلك. ونتمناو تكونوا استفدتوا. اذا هاد لاليمونطاسيون غنديوها ان شاء الله نديوها براتيك. نديو الديزاينر نديوه في العبا ديال الريدريسور. ها هو اذا غيعطوا عندنا واحد الجهه هي تتعطى راه 600 هنا. دونك الجهه الثانيه ما عطانا والو. اذا مزيان نعرفو لو ريدريسور هذا. اذا انا عبرت دابا هنا وعاود قلبت. اذا عطانا فواحد الاتجاه والاتجاه الاخر معطاش. اذا مزيان. اذا هذا حتى هو لي ريدريسور. انا عندي غير ريدريسور لان الشيمه الاولى هادي. اذا غنعرفو هاد لو ريدريسور هذا اللي عندي هنا ها هو تيعطي في واحد الاتجاه 530. الاتجاه الاخر مخصوش يعطيني. ها هو شي راجعني. اذا مزيان. ما تنساوناش من الدعاء ديالكم وما تنساوش تابوناو وديروا لايك. وشكرا لكم. ونتمنى اي استفسار انكم تكتبوه لي في التعاليق ديالكم. وشكرا للجميع.